السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم اسماعيل من قناة The Wolf God. اليوم يا أصدقائي جيناكم أول مرة برنامج تصوير، وبصراحة تعبت كتير لقيته، وبصراحة أول مرة بصور يعني، فيعني لا تواخذوني إذا أخطأت. المهم راح هي قريتي الجوكر. أنا عندي 4-5 قرى بس، يعني هو عندي أكثر من يعني تقريبا 6. المهم راح كل 4-5 فيديوهات راح أورجيكم قرى. المهم أنا قريتي الرئيسية أوريكم هي كان هي، بس أعطيتها لأخوي. هي قريتي الأساسية. كان هاي هي اسمها الساحر، هاي هي قريتي الأساسية، أعطيتها لأخوي، كلش قوية يعني. أعطيتها لأخوي يعني. وهنا أرضها الليلية. المهم هلا أنا عم أهتم على هي أرض الجوكر مشان يعني إذا عملت قبيلة تكون حروبي top على top. هلا راح نروح هجمة راح نروح نقرأ الهدف ونرجع لكم. راح أوقف الفيديو. okay شباب، رجعنا لكم بعد ما لقينا هدف، هو صح يعني مبينته صعب، بس ان شاء الله راح نجيب مورد. هلا انا ما عم اهتم باكسير الظلام، عم اهتم بالاكسير. والله شكله يوه، بس مو ما فيها وانا عم يلقط الحمد لله، مشان نحط كم wizard وهو بس بهمنا الاكسير، الاكسير بس. نحن ان شاء الله نجيب الاكسير وما علينا من الباقي. والله الملكة فطست. والله شكلنا اكلناها. بس المهم عجبني حلوة، أخذنا موارد والحمد لله. وأنا قلت لكم ما بهتم لا بالكوس ولا شي، بهتم بالموارد. والله موارد قبضة الملك التصحيح راح. وهلا راح نهجم كمان هجمة بأرض كلاش رويال مشان أورجيكم هي، وراح نرجع لكم. وخلاص استسلام، والله موارد كويسة. نروح نهجم بكلاش رويال ونرجع لكم. بس إيش okay راح نروح نهجم كلاش رويال ونرجع لكم، خليكم معنا. ايه ورجعنا لكم بعد الفاصل الإعلاني. هنروح أول شي ناخذ إنجازات وبعدها نورجيكم. راح نطلب raider متجر. هلا أنا ما عم بهجم فيها كتير بصراحة لأني مليت منها. هاي هي ما والله مالل منها. على كؤوس 3905. أورجيكم صوتي اللي عم والله هم هدول 21 مع ال level 2 و3، كل البطارية اللي قاطعت الطريق. والله شو التحدي، تحدي الملح الفائز من يدمر برجا. ان شاء الله نحاول نختمه. راح نهجم لكم هجمين مباراة سريعة. بس النت عندي شوي بتحمل شوي أطول. المهم عشان ما يطول الفيديو راح أورجيكم، راح أصور الفيديو بعدها أورجيكم النتيجة. Okay شباب، مثل ما عم تشوفوا طبعا مبين علينا خسرانين، فما راح نكمل ال game مشان ما اروح وقت. وبس هي حلقتنا اليوم. اذا بتحبوا انزل ماينكرافت وكمان gaming، بتمنى تدعموني لهذا المقطع وتوصلوني 5 like، وراح انزل لكم كل يوم مقطع gaming. وخلص راح نوقف شغلات مختلطة وشي مضحك، يعني راح انزل لكم اياه مشان تضحكوا مثلي وتستفيدوا مثلي. بس اللي هيك بنكون خلصنا حلقتنا اليوم. لا تنسوا ال like وال share و subscribe. واذا عم تشوف قناتي لاول مرة، بتمنى تشوف محتوياتي القديمة، وما بدنا غير دعمكم وبس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.